سيداتي سادتي، السلام عليكم ومرحبا بكم في حلقة جديدة من سلسلة السير على موقع دار المقاول. الحلقة ديال اليوم غادي نطرقوا فيها لتخطيط الخزينة، لو بلان دو تريزوري، كيفاش غادي نصايبوا هذا لو بلان دو تريزوري بريفيزيونيل. اللي خصنا نعرفوا ان جميع العمليات اللي كتقوم بهم الشركة سواء دي زاشا ولا دي فونت كيكون عندهم اون كونسيكونس على لو كاش ديال الشركة ديالنا، يعني تيساريو soit une sortie de cash soit une entrée de cash. إذن جميع العمليات ديالنا تلقاو لا كونسيكونس ديالهم في لا تريزوري وفي الخزينه ديال الشركه. الاهميه ديال لو بلان دو تريزوري بريفيزيونيل هو تيخليونا اون انتيسيب لي ديفيكولتي دو تريزوري و تيكون عندنا السيوله اللازمه باش نخلصوا لي فورنيسور ديالنا ونخلصوا لي سالير اي لي زونغاجمون اللي كناخذوا في الشركه ديالنا. إذن أجي نشوفوا شنو هو ان بلان دو تريزوري بريفيزيونيل، تخطيط ديال الخزينه المستقبلي. ان بلان دو تريزوري بريفيزيونيل هو مجموعه ديال لي زونكيسمون، الاموال اللي كندخلوا اي لي ديكيسمون، الاموال اللي كنخرجوا من الشركه ديالنا. هاد لا ديفيرونس ما بين لي زونكيسمون و لي ديكيسمون كيعطيونا ان سولد جلوبال ديال لا تريزوري اللي يقدر يكون بوزيتيف إذا كانوا الأموال اللي كندخلوا أكثر من الأموال اللي كنخرجوا من الشركة ديالنا، ويقدر يكون نيجاتيف إذا كان العكس. إذن لو بلان دو تريزوري بريفيزيونيل هو المجموعة ديال لي زاكتيفيتي ديال لونتربريز اناليزي اون تيرم دو فلو فينانسي، اون تيرم دو كاش. ما كنشوفوش جوست لا فاكتوراسيون ولا لي فونت، مي كنشوفوا لونكيسمون افيكتيف ديال لي فونت اي لو ديكيسمون افيكتيف ديال لي شارج ديالنا. اذا اجي نشوفوا شنو هي لوتيليتي ديال التخطيط المستقبلي ديال الخزينه ديالنا او لو بلان دو تريزوري بريفيزيونيل. هذا لو بلان دو تريزوري الاهميه ديالو هي ثلاثه ديال النقاط. اولا سي ان اوتي دونتيسيباسيون، ثانيا سي ان اوتي داناليز، وثالثا سي ان اوتي دو نيغوسياسيون. Le plan de trésorerie, c'est un outil important pour l'anticipation et la prévision. بالفعل كيف ما شفنا pour construire un plan de trésorerie prévisionnel خاصنا نشوفوا جميع المبيعات ديالنا وامتى غادي ندخلوا الاموال الخاصه بها، وجميع المشتريات ديالنا ولا لي شارج ديالنا وامتى غادي نخلصوا هاد لي شارج. بطبيعه الحال لي شارج فيها المشتريات ديال لي مارشانديز، فيها لي سالير ديال لي زامبلوي ديالنا، فيها لي زامبوي تاكس اللي ما خصناش ننساوهم حتى هما، وفيها جميع لي فري اللي اون انغاج في الحياه اليوميه ديال الشركه ديالنا. Une fois درنا la différence entre les encaissements prévisionnels et les décaissements prévisionnels تعطينا un solde ديال la trésorerie اللي يقدر يكون كيف ما قلنا بوزيتيف ولا نيجاتيف. Le plan de trésorerie prévisionnel تخلينا on anticipe des difficultés de trésorerie، بحيث إذا كان عندنا des situations de trésorerie négatif خاصنا نقترضوا من البنك ولا on augmente le capital ديالنا pour faire face au fonds de roulement ديال الشركه ديالنا. sinon غادي نطيحوا في une situation de défaut de paiement et de cessation de paiement اللي تقدر تاثر على الحياه و la continuité ديال الشركه ديالنا. اذا لو بلان دو تريزوري بريفيزيونيل تيخلينا نعرفوا شنو هما لي زونغاجمون ديالنا على مدى بعيد او مدى قريب ولا مدى متوسط، ونقدروا اون انتيسيب et on prévoit des solutions، مثلا on recours aux dettes bancaires، aux découverts، aux facilités de caisse ولا قروض من عند المستثمرين ولي زاكسيونير ديالنا. ثانيا الهدف من لو بلان دو تريزوري بريفيزيونيل سي ان اوتي داناليز. ملي كنديروا دو فاسون بريفيزيونيل امتى اون فا انكيسي لو شيفر دافير، ملي كنحققوا هذا لونكيسمون تنجيو اون كومبار لي رياليزاسيون مع لي بريفيزيون، وبالتالي نقدروا ناناليزيو شنو هما لي كليون اللي تيخلصونا في الوقت المحدد وفي لي ديلي كونتراكتويل، وشنو هما لي كليون اللي تيخلصونا اون روتار. هاد الاناليز ديالنا كتخلينا نعرفوا شنو هما لي زاكسيون اللي خصنا نديرو باش نتخلصوا في لو شيفر ديال الشيفر دافير ديالنا في الوقت المناسب. اللي خصنا نعرفوا ان لو بوزوان اون فون دو رولمون ديال الشركه تيكون اساسا مكون كيف ما شفنا في الحلقات السابقه من لو ديلي دو ريغلومون كليون، لو ديلي دو ريغلومون فورنيسور اي لو ديلي دو روتاسيون ديال لي ستوك ديالنا.
الا كان لو ديلي دو ريغلومون ديال لي كليون ديالنا كبر من لو ديلي دو ريغلومون ديال لي فورنيسور، في هذه الحاله تيكون عندنا دي طونسيون سور لا تريزوري، وخصنا نقلبوا على وسائل جديده بور فينانسي هاد لا تريزوري ديالنا باش نخلصوا لي فورنيسور. بالعكس الا كانوا لي ديلي فورنيسور ديالنا كبر من لي ديلي دو ريغلومون ديال لي كليون ديالنا، في هذه الساعه تكون عندنا سيوله زائده اللي نقدروا نستعملوها بور لانفستيسمون وباش نطوروا الشركه ديالنا. ثالث اهميه ديال لو بلان دو تريزوري سي ان اوتي دو نيغوسياسيون. الا عرفنا ان مثلا سور لو موا بروشان غادي يكون عندنا دي طونسيون دو تريزوري وغادي يكون عندنا ان بوزوان دو ليكيديتي اي دونكيسمون ديال الاموال ديالنا، نقدروا نيغوسيو مع دي كليون ولا مع دي فورنيسور دي ريميز سوبليمونتير سوا بور بايي لي فورنيسور افون ليشيونس ديالهم الا كان عندنا السيوله الكافيه وبالتالي تنحققوا ارباح زائده، ولا اون نيغوسي افيك لي كليون دي ريميز سوبليمونتير باش يخلصونا قبل من الاجل ديالهم، وهذا الشيء يحفزهم باش يخلصوا في الاجل ولا قبل من الاجل ديالهم. اللي خصنا نعرفوا كذلك ان لو بلان دو تريزوري بريفيزيونيل الا كان في اون سيتوياسيون ديفيسيتير، الا كانت لا سيتوياسيون جلوبال دو تريزوري ديالنا اللي ديفيسيتير، نقدروا نلجؤوا او كريدي بانكير، نقدروا on fait une augmentation de capital ولا نقدروا نطلبوا دي رالونجمون ديال لي ديلي ديال لي فورنيسور ديالنا. بالعكس الا كان عندنا اون سيتوياسيون دو تريزوري بوزيتيف، الحل اللي نقدروا نديرو هو لو بلاسمون ديال هاد لي فون ديالنا في دي كونط ريمونيري اللي يخليونا نحققوا ارباح اضافيه. من بعد ما شفنا شنو هي الاهميه ديال لو بلان دو تريزوري بريفيزيونيل التخطيط المستقبلي ديال الخزينه ديالنا، غادي نشوفوا الان كومون كونستروير ان بلان دو تريزوري بريفيزيونيل دو مانيير براتيك. اولا الا خدينا لو بوين ديبار هو مثلا اليوم ديالنا، خاصنا ناخذوا لو سولد ريال ديال لا تريزوري. هذا لو سولد ريال ديال لا تريزوري ولا ديال لا كيس اللي عندنا في الشركه هو لو بوين دو ديبار ديال لو موديل كون فا كونستروير. من بعد المرحله الثانيه خاصنا نشوفوا جميع لي زونكيسمون اللي غادي نحققوا مثلا في الشهر المقبل. لي زونكيسمون ديالنا خاصهم ياخذوا دي ديلي دو ريغلومون كونتراكتويل ولكن كذلك لي ديلي دو ريغلومون ريزونابل. الا كان عندنا ان كليون كي نو باي un délai de 30 jours ou là 60 jours, on doit le placer le mois prochain ou ماشي في هذا le mois. من بعد ما on détermine l'ensemble des encaissements الموارد اللي كندخلوا للشركه ديالنا، تجي المرحله ديال لي شارج ديالنا. لي شارج ديالنا كاين ثلاثه انواع ديال لي شارج. كاين لي زاشا اللي كنديروا من عند لي فورنيسور، كاين لي سالير اي لي كوتيزاسيون سوسيال، وكاين لي زامبو. اللي خصنا نعرفوا ان لي سالير اي لي كوتيزاسيون سوسيال كيتخلصوا شاك فان دو موا. لي زامبو حتى هما عندهم دي ديلي فين كنقدروا نخلصوهم وما كنقدروش نفوتوا هاد لي ديلي سينون اون فا باي دي بيناليتي. وكذلك كاين لي فورنيسور بلي ديلي كونتراكتويل كيف شفنا في الحلقه السابقه. اذا مني اون ديتيرمين لونسومبل ديال لي شارج ديالنا وامتى خصنا نخلصوا هاد لي شارج ديالنا، on les place de façon prévisionnelle selon les dates convenues avec les fournisseurs, avec l'administration fiscale et avec les salariés pour payer les salaires. Donc, une fois on a de façon prévisionnelle الموارد الماليه اللي كندخلوا والموارد الماليه اللي خصنا نخلصوهم، la différence كتعطينا un solde prévisionnel de trésorerie. هذا le solde prévisionnel de trésorerie تيخلينا نعرفوا شنو هما les actions à mener في le mois prochain. على سبيل المثال إلا كان عندنا une situation de trésorerie négative، نقدروا نتسناو حتى la fin du mois et on demande des facilités de caisse. ولكن هاد لا سوليوشن ما كتحلش لينا المشكل ديال لي ديلي دو ريغلومون كي سون با ريسبكتي. و une situation de trésorerie négative تقدر تدل على ان لاكتيفيتي ديالنا ني با رونطابل، يعني الموارد اللي كنخلصوا هي اكثر من الموارد اللي كندخلوا، يعني لا مارج ديالنا ما كتسمحش لينا اننا نفينانسيو لو بوزوان اون فون دو رولمون. لذلك قبل ما نلتجئوا لا فاسيليتي دو كاس ولا لو كريدي بانكير خاصنا نديروا دي زاكسيون على الموارد الماليه اللي كندخلوا اترافير نوتامون لو ريكوفرمون ديال لي كريونس كليون.
l'objectif هو نصغروا من le délai de règlement client ou نقصوا من le besoin en fonds de roulement ديالنا. إلا كانت على العكس on a une trésorerie اللي هي excédentaire positif خاصنا نفكروا قبل فاش غادي نديروا هاد الاموال ديالنا بحيث ان الاموال اللي خدناها في ان كونت كورون ما كنستافدوش منها. وفي هذه الحاله نقدروا ناخذوا دي زاكسيون سوا لو بلاسمون ديال هاد الاموال سوا لاشا دو بي سي في ام ولا لاشا دو تيتر كوتي اللي غادي يسمحوا لنا اننا اون فينانس لاكتيفيتي ديالنا ونحققوا ارباح اضافيه. هذا فيما يخص لو بلان دو تريزوري à court terme. اللي خصنا نعرفوا كذلك pour l'établissement ديال le plan de trésorerie prévisionnelle à court terme خصنا 5 ديال les règles à respecter. La première règle c'est que l'ensemble ديال الموارد الماليه اللي خصنا نخلصوا ولا اللي خصنا ناخذوهم خاصهم يكونوا TTC toute taxe comprise. يعني خاصنا نحسبوا الاموال اللي غادي نخلصوا effectivement وماشي الاموال اللي enregistrées في la comptabilité. La différence, c'est que la comptabilité, ça ne comptabilise des charges hors taxe, alors que le paiement, on paye des charges TTC. La deuxième règle, les impôts et taxes, les La troisième règle, à chaque fois, on doit actualiser les prévisions et à chaque fois, on réalise un paiement, on doit le remplacer la prévision dialogue باش تكون عندنا un suivi réel ديال la trésorerie. La quatrième règle هي l'analyse ديال les écarts بحيث كنعرفوا منين جاي عندنا هاد la situation déficitaire ou la bénéficiaire ديال la trésorerie. و la règle الأخيرة والخامسة هي ناخذوا les actions nécessaires باش نوصلوا le niveau de trésorerie اللي بغيناه. وفي هذا الإطار خصنا نعرفوا أن un niveau de trésorerie zéro n'existe pas. ديما غادي نكونوا soit une trésorerie négative soit une trésorerie positive. كذلك اللي خصنا نقولوا ان في لو بيزنس بلان ديالنا كيف ما شرنا ليه في الحلقات السابقه كاين ان بلان دو تريزوري بريفيزيونيل ولكن لا ديفيرونس مع لو بلان دو تريزوري بريفيزيونيل ا كور تيرم لو بلان دو تريزوري بريفيزيونيل ا لون تيرم اللي تيكون في لو بيزنس بلان كيمتد على مدى 3 أو 5 سنوات. وهذا لو بلان دو تريزوري بريفيزيونيل على مدى متوسط او بعيد هو اللي كيسمح لنا نتخذوا قرارات استراتيجيه à savoir l'augmentation de capital ناخذوا دي ديت à long terme من الابناك ديالنا ولا ناخذوا دي فاسيليتي دو كاس. اذا لا ديفيرونس مع لو بلان دو تريزوري بريفيزيونيل à court terme اللي شفنا في الحلقه ديالنا ديال اليوم هو كناخذوا دي زاكسيون اوبيراسيونيل à court terme على les délais de règlement client et les délais de règlement fournisseur. À la différence ديال le plan de trésorerie اللي تيكون في le business plan اللي كناخذوا فيه des décisions stratégiques à long terme اللي يقدروا يتمثلوا في une augmentation de capital في l'entrée d'investisseurs معنا في le capital ديال la société في des dettes bancaires في des facilités de caisse à long terme. إذن le plan de trésorerie prévisionnel à long terme كيهم les investisseurs et les banques et le plan de trésorerie prévisionnel à court terme كيهم le gérant ديال الشركه ديالو في les décisions ou les actions qu'il doit mener de manière quotidienne. بخلاصة شفنا أن جميع المعاملات ديال الشركة سواء des ventes ولا des achats كيلقاو la conséquence ديالهم في la trésorerie حيث à un certain moment خاصنا نخلصوا les fournisseurs ديالنا وخاص les clients ديالنا يخلصونا في المبيعات اللي حققنا معاهم. اللي خصنا نعرفوا في هذا الإطار أن لو بلان دو تريزوري بريفيزيونيل التخطيط المستقبلي ديال الخزينه ديالنا كيمنحنا رؤيه مستقبليه على لا سيتواسيون دو تريزوري واش بينيفيسيير ولا ديفيسيتير واش اون ا دو لارجون في لا تريزوري ديالنا ولا بالعكس ما عندناش السيوله الكافيه باش نخلصوا الممولين ديالنا لي سالاريي ديالنا و لي زامبو اي تاكس اللي خصنا نخلصوا مونسويلمون. هذا لو بلان دو تريزوري بريفيزيونيل تخلينا ناخذوا اجراءات soit pour réduire le besoin en fonds de roulement ديالنا اننا نلعبوا على لو ديلي دو ريغلومون كليون نصغروه و لو ديلي دو ريغلومون فورنيسور نكبروه باش لو besoin en fonds de roulement ينقص. كذلك يتخذوا اجراءات
مثلا les facilités de caisse اللي كتعطيهم لي بانك pour alléger les tensions sur la trésorerie. اللي خصنا نعرفوا كذلك في هذا الاطار ان les règles d'établissement ديال le plan de trésorerie prévisionnelle هو خاص يكون l'ensemble des mouvements encaissement et décaissement TTC، يعني واخدين الضريبه على القيمه المضافه بعين الاعتبار. وكذلك خاصنا pour analyser هذا le plan de trésorerie prévisionnelle خاصنا نشوفوا شنو هما les délais de règlement contractuel ديالنا مع les clients ومع les fournisseurs ديالنا. الهدف من هذا le plan de trésorerie prévisionnelle هو une gestion efficace ديال الشركه ديالنا et la réduction ديال les coûts liés aux intérêts اللي تيخليونا ما نحققوش ارباح مهمه. وصلنا للنهايه ديال الحلقه ديال اليوم اللي خصات لو بلان دو تريزوري بريفيزيونيل. كنتمناو نكونوا جاوبنا على التساؤلات ديالكم فيما يخص هذا الموضوع. الا عندكم تساؤلات اضافيه تقدروا تطرحوهم على الموقع ديال دار المقاول. كذلك يمكن لكم تجاوبوا على الكويز الخاص بالحلقه على نفس الموقع. الى اللقاء.